Monsieur Rahmani, c'est quoi l'origine des Touaregs puisqu'ils ne sont pas noirs comme les Sahéliens, aussi ne parlent pas une langue sahélienne؟ شوف، الساحل كامل ne sont pas noirs. كون تحكموا un، ما نحبش كلمة noir، تحكموا un Africain نتاع le Sahel، c'est pas la même couleur كيما كحلوش تاع الكونغو ولا تاع l'Afrique centrale ولا. Bon، هذا جاي من التفاعل parce que ما نتبعوش غير la couleur. هشام مازاري، on suit pas que la couleur، on suit la couleur، les traditions، la culture، les dialectes، ce qu'on appelle امزاج اللغات والعادات، ونحكموا باللي هادو التوارك c'est des Gétules. Les Gétules مذكورين من وقت روم، من وقت la Numidie، c'est les tribus du sud. Et les tribus du sud هادو c'est des tribus nomades principalement et peu sont sédentaires، mais la plupart ils sont nomades. C'est-à-dire الساحل كامل تاعهم من حتى la Corne d'Afrique، c'est leur territoire، ils sont libres de se mouvoir là-dedans. Bien sûr ils n'ont pas la même couleur. ما تنساش حاجه، نعطيك par exemple تينهينان qui est une reine، ben, elle a fui le nord pour le sud et s'est installée au sud. Parce qu'elle était protégée، عندها des alliances avec les tribus gétules. Les tribus gétules participaient aux guerres de la Numidie. Mais ça, il faut des historiens commencent à écrire, commencent à parler. احنا ماناش دولة زادت البارح ولا. Nous sommes un peuple vieux, très vieux. Et l'humain قديم عندنا sur la terre نتاعنا احنا. Vraiment قديم، 2 millions 400 000 ans. Donc حنا nous sommes un peuple كي تشوفوا par exemple غير les peintures rupestres اللي فيهم داوروش du côté de Souk Ahras et cetera، vous allez vous poser des questions. واحد يقول لك جدنا فريق جا من اليمن، كي كنا حنا اليمن ما كانش بعد. نتوما جيتو من عند هذوك، حنا جينا من عند هذوك. جماعة، il faut cinglé pour penser ça. Alors, on va pour les questions. Dans le cas de la réussite du FFV en 2024, allez-vous être président ou bien désigné de votre choix؟ SVP, pas de mécanicien, lol, mes respects. Karim K. Si je peux lire en 2024, écrire, marcher, me déplacer, supporter des voyages, minimum 3 par jour, c'est moi qui le serai. Si le FFV gagne, je serai le président d'Algérie. Mais si je n'ai pas les capacités physiques, c'est le programme donc qui aura gagné. Voilà. Que pensez-vous, vous, de l'affaire du détenu mort en prison hier, Hannibal؟ Oui, سمعت بها، نترحم على السيد هذا وان شاء الله السلطات تتكفل بالاطفال نتاعو et cetera. لكن على بالي به باللي كان mandat dépôt، على بالي ما ماتش من اثار تعذيب ولا من اثار كما نقولوا حنا عذبوه مات ولا قال. دركا لازم الطب الشرعي والتقرير اللي يخرج يعني والناس كي شافوه باه مات. Est-ce que السيد هذا كان عنده مرض في الحالة هذه؟ لا كان المرض نتاعو هو اللي قتلوه في الحالة هذه، تسمى الدولة هي اللي قتلته، ما قامتش بالعناية الصحية تاعو كيما واحد من قبله ثاني qui était diabétique. ما على بالناش، بالك كان صايم طاح له السكر، واحد ما جاب له خبر. المهم السيد هذا à part une mort subite de l'adulte، فالنظام الجزائري يتحمل مسؤولية الموت نتاعو. مثلا من ناحية اخرى السيد عنده 9 شهور mandat dépôt، يعني نساوه. Donc le fait moral، يعني الامر العاطفي انه السيد هذا مات ماشي في وسط ولادو، ثاني تتحمل مسؤول. يعني في كلتا الحالات كل ما نهضروا على الموت تاع السيد هذا راح نقولوا الدولة مسؤولة بصفة او باخرى، فهو مسؤولية الدولة الجزائرية. نقول لكم قتلوه ما نقول لكمش قتلوه، بصح التهاون، عدم توفير الامكانيات السجون، عدم استغلال الامكانيات الموجودة، بلاد فوضى. بالك السيد مسكين طاح له السكر من الصيام. غفلوا عليه مات ما فاقولوش، بالك القنطه، بالك جاو فاميلتو visite، قالت له المراة تاعو كلام يقطع القلب، puisque في الحبس تقطع قلبه من الداخل، je sais pas. mais ce qui est sûr، ما نقولكمش تعذيب وضربوه، ما كانش منها، c'est pas vrai، c'est un mensonge اللي يقول لكم الحكايات هذو. بصح مسؤولية الدولة في موت السيد هذا بصفة او باخرى فهي elle est là، la responsabilité de l'État est engagée. Avant 1884, le Sahara occidental appartenait à qui؟ ربيعة كسبة. Le Sahara occidental ثاني il a une histoire. Le Sahara occidental، la Mauritanie، c'est une grande histoire. ومن تم خرجوا المرابطين et compagnie من الساقيه الحمراء واد الذهب و les affaires هذوك. c'était des tribus. الصحراء الغربيه، واحد ما كان يدابز على الصحراء، علاه؟ غير les tribus اللي عايشين فيها، وما كانوش يتهاوشوا عليها. donc y avait pas un problème de terre parce que ce n'était pas des terres arables، c'était شوية مناطق رعويه، شوية la pêche. même les rois en fait ما يدابزوش على les zones هادو. c'est pourquoi quand ils envahissaient ما يهبطوا، فرنسا ما هبطتش لتحت غير جات البترول. ما يقدر يزرع، ما يقدر يحصد، ما يقدر يستغل، السخانه 50، الدبان نتاعهم يعض. qu'est-ce que vous voulez تكون تاع ماليها les tribus اللي ساكنين فيها. حنا الجزائر دركا 2022 الصحراء تاعنا فارغه، فارغة من العباد. واحد ما يسكن، قول لواحد يروح يسكن في الصحراء ما يروحش. بصح قول له عندك خدمه، عندك appartement، parce que راح تخدم في une centrale thermique ولا électrique ولا je sais pas، solaire ولا photovoltaïque، و salaire مليح وكذا، ويهبط. sinon ما كانوش يدابزوا عليها خلاص، واحد ما يحوس يديها داير هاك. هذه هي، parce que الاستعمار تاع بكري يدي الاراضي الفلاحيه، يدي البلايص اللي فيهم كيما نقولوا حنا la matière première، pétrole، gaz يلقى. mais le minimum بدا بالفلاحه. حنا فرنسا كي جات للجزائر البترول ما كانش عنده حاجه. ما كي بدات تلقى الحديد، الفحم، تلقى فيه عفايس et cetera، bien sûr قعدت وسطالات وحلات لها، ودرك مازالت، c'est tout. alors donc هذاك ربي يرحمه، وان شاء الله الدولة تكفل بولادو، وان شاء الله القاضي يحكم له بتعويض الفاميليا تاعو، parce que باش يموت يعني في مؤسسة تاع الجزائر ولو كانت تكون حبس، non، c'est inadmissible، à moins لا كان diagnostic تاع الطبيب قال c'est une mort subite de l'adulte، مخو حبس d'un coup، ما عندناش explication، السكر تاعو كان مليح، البوتاسيوم كان مليح، et cetera et cetera. bon، الطب الشرعي يعرف خدمته على كل حال.